صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.
بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك
برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علي السكينة من عندك تشرح بها صدري وتحفظ بها قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا